السلام عليكم، مرحبا بكم مجددا في قناة حسن أفو للمحتوى التقني. إخواني الأعزاء، في هذا الفيديو سوف أقوم بمشاركة معكم أحسن موقع لتحميل المؤثرات الصوتية أو ما يسمى بالساوند إفكت. Thank you. إذا كنت صانع محتوى وتبحث عن ساوند إفكت أو المؤثرات الصوتية لكي تقوم بإضافتها للفيديوهات التي تقوم بنشرها على، صدقني فهذا الموقع يعتبر من أحسن المواقع التي سوف تساعدك حتما في أن تقوم بإنشاء أو مونتاج لعمل فيديو احترافي ويتميز بجمالية التي تجعل المشاهدين لا يملون من مشاهدة الفيديو. إذا كنت تشاهد هذه القناة لأول مرة، أرجوك ادعمني بزر لايك وتفعيل الجرس، ولما لا أن تكون ضيفا وتشترك في هذه القناة. إذن على بركة الله نمر مباشرة إلى الشرح دون أن نطيل في الفيديو. سوف تجد في صندوق الوصف رابط هذا الموقع الذي هو شكل على هذا الشكل. فالموقع يتميز بترتيب مذهل جدا يجعلك تجد الساوند افكتس الذي انت تبحث عليه بطريقه سهله جدا. اذا شاهد معي من الاعلى، كما نرى هنا ترانزليشن، نرى نيتشر الطبيعه، تكنولوجي يعني اي افكت او ساوند افكتس بخصوص التكنولوجي، ونجد ايضا فاني، نوتيفيكيشن، انيمالز، ترانسبورت، هيومن، وير فاير، instrument، لايف ستايل، والعديد من الخصائص أو الفيلز التي تم سحب الموقع الذي قسمها ورتبها بشكل جيد، تساعد الزوار على تحميل الساوند إفكت بطريقة سهلة وسلسة ودون العناء البحث عليها. على سبيل المثال، إذا قمنا بالذهاب إلى nature سوف نجد fire، نجد morning، rain، إلى غير ذلك من الساوند إفكتس. على سبيل المثال سوف نقوم بالذهاب إلى سي، البحر، وسوف نرى ماذا سوف نجد عندما نقوم بالضغط عليها. إذا سوف تجد في الأعلى 3 اختيارات لا تقوم بالضغط عليها. قم مباشرة بالنزول إلى الأسفل، ثم تقوم بتشغيلها على هذا الشكل. إذا كما ترى هي البحر، هذه 52 ثانية. إذا سوف أمر إلى الآخر، كما ترى هذا صوته مرتفع. إذا سوف تقوم بالاستماع لهم جميعا إلى أن تجد الساوند الإفكت الذي تريده. إذا على سبيل المثال أنا سوف أقوم بتحميل هذا الساوند إفكت. الطريقة سهلة جدا إخواني الأعزاء، كل ما عليك هو الضغط على هذه أيقونة التحميل بضغطة زر واحدة، وسوف يقوم الساوند إفكت بالتحميل كما ترى هنا في الشاشة. لقد تم تحميله بطريقة سهلة، وأيضا يمكنك أن تضيفه إلى الفيديوهات التي أنت بصدد العمل المونتاج لها. إذن كي تقوم أيضا باكتشاف هذا الموقع، فهناك العديد من الميزات التي يقدمها، وأيضا هناك الميوزك، وهناك أيضا الفيديو. يمكنك أيضا تحميلها وإضافتها إلى المشاهد التي تقوم عليها على هذا الشكل، وأيضا هناك الميوزك والساوند إفكتس والتمبلت والعديد من المميزات التي يقدمها هذا الموقع. إذا أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، وأتمنى أيضا أن لا تبخلوا بالضغط على